تبارك الرحمن. فطرنا بفضل الله ورحمته اليوم 6 شوال 1444. رضيت نفود السر. يا رب لك الحمد، يا رب لك الحمد ولك الشكر يا كريم. اللهم لك الحمد ولك الشكر. سبحان الله العظيم. هذه سيارات حولي ما عاد اشوفها. اليوم 6 شوال 1444 الساعة 3:30 العصر في الحدبة جنب القويعية عنها شرق. الدنيا كلها بيضاء، كلها برد، اللهم لك الحمد. وهذه تجينا رياح سبيرية، سيبيرية يعني، وكأنه في عز المربعانية. هذيك سيارات ما أشوفهم يعني. جو ولا في الخيال ولا يوصف. سبحان الله العظيم. كل الدنيا بيضاء. ركضت شوي، الله لك الحمد لك الشكر. نجيت من هالجهة ونجيت من هالجهة ونجيت مع ذيك الجهة. لا إله إلا الله. اللهم لك الحمد.